ونشطخها ونحط الجيليه بالمي، ونحط الجيليه بعدين بقلب البطيخة 5 دقايق. يلا انتو جاهزين تكونوا معنا؟ يلا نبلش. يلا نبلش. البطيخة مشان نحط الجيليه بقلبها. يلا نبلش. يلا نبلش. اوه ماري وقعت تبعك. اوه في مي. ماري عم تخبصي خبصة. واحدة. اوه عسى كتير غاي. رح نفضيها كلها. ماري عم تفتي الدنيا. اوه شالت لعندك امي. جيبيها امي جيبيها. ماري يلا كلي. غايز طيبة. ايه طيبة. يلا نكمل يا guys. يلا guys، البطيخة كلها كبيرة كثير. ايه. هلا فضينا البطيخة يا guys وحطيناهم بالصحن، وماما ساعدتنا لأنه رحنا ما بنقدر نسويها كلها لأنه كانت صعبة. يلا نحط الجيلة بقلبها. أول شي بدنا نحط الجيلة بقلب، أول شي بدنا نحط الجيلة بقلب المي، بعدين نحطها على النار، بعدين بنكتها بقلب البطيخة. بعرف فتحت أنا، فتحت. يلا نروح نطبخ الجيلة على النار. فتحنا ظرف الجيلة وعبينا المي، وهلا بدنا نشعل النار ونحطه. وهلا بعد ما خلصنا الجيلة بدنا نحط الجيلة بقلب البطيخة. الجيلة بدنا نحطه بقلب البطيخة. نقيمة. guys كتير حلو. كتير كلها حمرا guys. تركي تركي guys. بتعرفوا شو؟ رحنا انه كل يوم بنحب نساوي بنقع البطيخة مشان نشوف نساوي البطيخة على شكل جيلة. يلا خلينا نحط لك. بدي دلع. وهلا اقول لك شو بدي اقول لهم. وهلا بعد ما خلصنا البطيخة صار وقت نحطها على النار. وهلا بعد ما خلصنا بنزينها بالسميري. خلينا نفتحه. وحدة وحدة أحسن. أوه عم تسقط لتحت. لا ماما ما تحطي، رحنا بنحط. ماما عم توقعي لي. يلا اعطيني. أنا معي. هو ما أحلاها guys. اعطيني. اعطيني اعطيني. طب أنا اعطيني. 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 خلصنا هلا guys. اعطيني حركة. أنا في شوية سمير أنا رح قيمه. شوفي أنا. هلا بدنا نحط بالفريزر شي ساعتين وبتكون جاهزة. يلا امشوا معنا. يلا تكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا like و share و subscribe. يلا bye. يلا bye. يلا bye. أي يا guys، نرجع لكم فيديو جديد. يلا bye، إن شاء الله تكونوا بخير. وهلا بعد ما خلصنا البطيخة وبعد ما جمدت، وهلا بعد ما جمدت البطيخة فينا نقسمها وفينا ندوقها. يلا نقسمها. أنا شوفوا يا guys، حلوة كتير، حلوة. قسمنا الشقفة منها وشوفوا شلون طلعت النتيجة. هون جيلافي. هاي دوقيها، طيبة. تحط فراولة. زاكية guys. هاي شوفوا. Guys، فيها تلج. Guys، عم تاكل بإيدها. Like و share و subscribe. يلا bye. إن شاء الله تكونوا بخير. يلا تكونوا بخير.